السلام عليكم. اولا كنشكر العداله المغربيه اللي عطاتنا الحق ديالي، وكنشكر ايضا مؤسسه الحسن الثاني بالرباط اللي كتعاون العمال في الخارج. فعلا انا درت نداء في يوتيوب كنشرح فيها الوضعيه ديالتي، مي اخوتنا المغاربه ما تفقدوش الامل، العداله راه كاينه في المغرب. الوغ بيان سور خصكم وثائق قانونيه على ليبروف، خصكم محامي اللي يكون عارف الدوسي ديالكم مزيان، والكمال على الله. هاد ربحنا غير ان تيت باتاي، مي بالنسبه لي انا واختي وكاع اللي معنا في المشاكل، بلي راه سي اون غروند فيكتوار مورال. ودابا هذا غير البدايه، باقي عندنا بزاف ديال الحوايج ما اللي خصهم يداروا. دونك بور تو سو كي ريست على الاكستيريور دو ماروك، جو دوا فوز افوي كو لا جوستيس اكزيست او ماروك. بيان سور فوز افي بيزوان دو دوكيمون جوستيفيكاتيف، اي فوز افي بيزوان دان بون افوكا كي كوني تري بيان فوتر دوسي. سا بران دو تون بيان سور، اي كواي موا سي اون بيتيت باتاي كون فيان دو غاني. Mais pour nous, c'est une grande, grande victoire. Et je vous demande de ne pas lâcher prise. Tant qu'il y a de la vie, il y a de l'espoir. So for all the people living outside Morocco, believe me, brothers and sisters, that justice exists in Morocco. You need, of course, a lot of documents. And you need also a good lawyer. Who knows your situation. We just win a small battle, but for us it's a big mental win. Don't give up, it's just a beginning. Hermano, hermanas, desde el antro o del exterior de Marruecos, no sé cómo darle las gracias a la justicia de Marruecos por su puesto. Necesito documentos y bueno abogado. Ganamos una pequeña batalla, pero para nosotros es una grande moralidad, victoria. Esto es solo el comienzo y por supuesto esto no es el final. Muchas gracias. Ana عندي ليكم هي ان بيتي ميساج، تدعيو معنا وتهزوا كفوفكم للسماء باش ربي ياخذ الحق من الظالم من المظلوم. ان الله يمهل ولا يهمل. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله واليك يرجع الامر كله، علانيته وسره اهل انت ان تعبد، أهل أنت أن تحمد، لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، إنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت، ولا يعز من عاديت، تبارك